الله فاخرجي يا أمة الله بما يرضي ربك بلباس زينة لا محاذر فيه. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. فلتفرحي بالعيد، والفرح عبادة، ولتتزيني، لكن احذري يا أمة الله واحذري الزينة بالحجاب، فالحجاب ستر وليس زينة، وعبادة وليس عادة. فاللهم احفظ أعراضنا وارزق نساءنا مزيد الحشمة ومزيد التبصر بكيد متبع الشهوات الذين يريدون أن نميل ميلا عظيما. اللهم يا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا عظيم المن، يا واسع المغفرة، تفضلت علينا بشهر مضاعف حسناته، اللهم فتسلمه بجودك مضاعفا، وما كان من تقصير فكن بعفوك عافيا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ومعايداتنا، اللهم واغفر لمن قضى نحبه قبل تلك الأزمان المضاعفة، واغفر لنا ووالدينا وزوجاتنا وذرياتنا وبارك فيهم. اللهم أعنا على أن نشكرك على لطفك في بلائك، وأن علمتنا سبيل دفعه ورفعه. اللهم بارك في أوقاتنا وأقواتنا، وحسن أخلاقنا، وبارك أرزاقنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي عهده، وأعزهم بطاعتك، وأعز بهم دينك، وارزقهم بطانة صالحة ناصحة دالة مذكرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ مجاهدينا وجنودنا على حدودنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.